بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين. هي في الاول احب اشكركم على تفاعلكم معايا لما ابتدينا نتكلم على المقترحات اللي ممكن نقترحها لموضوعات ممكن نناقشها في فيديوهات. والحقيقه انتوا اقترحتوا عليا موضوعات جميله جدا وجديده جدا لدرجه ان انا حقيقه يعني كنت انا خلاص يعني محتار اقول ايه. انتوا طرحتوا لي اكتر من موضوع جميل وان شاء الله نتناولهم بالتفصيل في الحلقات اللي جايه ان شاء الله. النهارده بناء على طلب احد المرضى العزاز عليا، هي كلمني تليفونيا وطلب مني ان انا اعمل حلقه عن اورام الكبد، وانا حقيقه بعملها وبهديها له. انا هشرح في الحلقه دي اورام الكبد من الف للياء بكل انواعها بكل حاجه عنها، عشان اتمنى ان شاء الله انها تكون مفيده لحضراتكم. اول حاجه هنبدا زي ما بنبتدي دايما من الصفر. ايه هي اورام الكبد؟ زي ما احنا كلنا عارفين اورام الكبد دي زي اورام حميده او اورام خبيثه. نخلص من الاورام الحميده نقول اشهرها. اشهر حاجه اشهر ورم حميد مشهور قوي اللي هو الوحمه الدمويه، اللي هي بتيجي دايما عامله زي الحسنه اللي بتطلع في الوش كده. الوحمه الدمويه ديت وتبقى شعيرات دمويه متجمعه مع بعض بتدي شكل الاورام في الكبد، لكن هي مش اورام ولا حاجه. بنشخصها ازاي؟ بنعرفها عن طريق الاشعه المقطعيه ثلاثيه المراحل. بنقدر نعرف اذا كانت الاورام دي اورام خبيثه ولا وحمه دمويه. فدي ان شاء الله ما فيش فيها مشكله طالما ان حجمها ما هواش مثلا حجم كبير قوي، ما هياش خارجه بره الكبد، ما هياش يعني مثلا عرضه ان مثلا اي خبطه ولا حاجه تنزف. ده في هذه الحاله ان شاء الله الوحمه الدمويه دي بنسبه 99% ما فيش منها اي مشاكل وما نقلقش منها خالص. طيب نخش بقى في الموضوع المهم اللي هي اورام الكبد السرطانيه. نقسمها الى نوعين، يا اما اورام اوليه يا اما اورام ثانويه. يعني ايه اورام اوليه واورام ثانويه؟ اورام اوليه يعني طالعه من خلايا الكبد. اورام ثانويه يعني ايه؟ يعني مش طالعه من خلايا الكبد، لا دي جايه من بره جايه للكبد. ازاي؟ واحد مثلا عنده ورم في المعده، عنده ورم في القولون، الورم ده باعت ثانويات، باعت جزء منه للكبد. زي ما واحد كده ضيف تقيل كده ويجي يقعد يحتل بيتك، هو ده المقصود بكده، ان الكبد دوت جه ورم خارج الكبد واحتل الكبد دوت، انتشر ووصل للكبد زي ما بيوصل للعظم، يوصل للرئه، يوصل لاي حاجه. الاورام الثانويه دي طبعا بيبقى علاجها اكتر مع اطباء علاج الاورام، ودي غالبا بيبقى كيماوي لوحده او معاه مثلا ممكن يستأصل معاه الورم الاصلي اللي هو مثلا في المعده او في القولون. ده طبعا القصه دي مش قصتنا النهارده، دي بتبقى قصه اكتر علاج الاورام سواء بالجراحي او الكيماوي. انا النهارده هنركز اكتر على اورام الكبد الاوليه. اورام الكبد الاوليه دي بتيجي من سبب ايه؟ سبب اسبابها كتير. اشهر حاجه تليف الكبد مهما كان سببه، فيروسات، دهون، اي حاجه من الحاجات دي ممكن تعمل سرطان في الكبد. تاني حاجه ايه اللي ممكن يعمل؟ كان بعض الفيروسات، اهم فيروس في القصه دي فيروس بي، ده اللي ممكن يعمل سرطان في الكبد من غير حتى المريض ما يوصل لتليف كبد. ايه تاني؟ بعض الملوثات للاكل، حاجه اسمها افلاتوكسين، دي بعض الملوثات للحبوب. السموم ديت ممكن لما بتخطر عن حد معين ممكن في الحبوب اللي هي بسبب سوء التخزين، الفول السوداني والقمح والكلام ده بينمو الفطر ده عليها وبيطلع ماده اسمها افلاتوكسين. الماده ديت ممكن تسبب سرطان الكبد. طيب ايه اعراض سرطان الكبد؟ وفجاه بقى ان هو ملوش اي اعراض. انت يعني ايه؟ بيجي العيان ماشي على رجله عادي جدا مفيش اي حاجه ولا يعرف اي حاجه، يكشف عند الدكتور، الدكتور يبص عليه يقول له انت عندك بؤر سرطانيه على الكبد او بؤر على الكبد، هنعمل اشعه مقطعيه عشان نعرف نوعها ايه. تطلع في الاخر سرطان كبد. ففي نسبه 90% مبقاش في اعراض. لو هتنتظر الاعراض هتبقى مرحله متاخره قوي، تستنى بقى الورم ده لما يكبر قوي تحسه بايدك او يضغط على قناه مراريه يعمل صفرة. كل دي بتبقى مراحل متاخره جدا جدا جدا. يعني اول عيان فجاه يخش في استسقاء مفاجئ، تلاقي بطنه عليت قدامه قوي، هو ما كانش يعرف مثلا ان هو عنده كبد، او هو حد عارف ان عنده كبد وعنده سوء تليف كبد وماشي كويس. عشان كده احنا بنتحايل على العيانين بتوع تليف الكبد ان هم يلتزموا بالمتابعه. هو العيان بيبقى فاكر ان الدكتور بيقول له كده عشان يجي له ياخد كشوفاته وبتاع ويكسب من ورا، ابدا، ده في مصلحتك انت. يعني حتى بعد ما بنعالج الفيروس، مثلا لو عيان عنده فيروس سي وبنعالجه نقول له لازم تيجي متابعه كل 3 شهور. العيان بيفرح ان الفيروس راح وبينسى موضوع ان هو يتابع الكبد، لان طبعا ان حتى بعد ما بنعالج فيروس سي ونقضي عليه تماما، مريض التليف ما زال عرضه
ان يجيله سرطان كبد، وان كانت بنسبه اقل بس ما زال عرضه ان يجيله سرطان كبد. عشان كده العيان ده لازم كل 3 شهور يجي لنا نتابعه ونعمل السونار ونعمل دريلات الاورام ونعمل وظائف الكبد ونعمل كل الكلام ده عشان نطمن ان الراجل ده ما طلعلوش بؤر، لان لو طلع له بؤر سرطانيه لو لحقناها وهي صغيره هيبقى علاجها سهل زي ما هنقول دلوقتي. طيب لو انا لقينا في بؤره انا مشتبه فيها انها بؤره سرطانيه، بنعمل ايه؟ بنعمل اشعه مقطعيه لثلاثيه المراحل عشان نحدد البؤره دي طبيعتها ايه. طيب طلعت انها سرطان كبد اولي. طيب العلاج بيبقى ايه؟ العلاج هنا بيعتمد على حاجتين مهمين قوي. اولا حاله الكبد، دي حاجه مهمه جدا. تاني حاجه حجم البؤره وعدد البؤر. يعني لازم حاله الكبد تبقى كويسه، تبقى وظائف الكبد بتاعت العيان دي كويسه بحيث ان هو يستحمل اي تدخلات علاجيه نقدر نعملها له. طيب ايه الادوات اللي احنا ممكن نستعملها في علاج المريض ده؟ لو الراجل ده عنده بؤره واحده وحاله الكبد عنده كويسه والبؤره دي في مكان يمكن استئصاله جراحيا، بنستأصلها جراحيا. خلاص يبقى دي قصه الجراحه، وده بيبقى عدد ما هوش كبير من الحالات. طيب لو عنده بؤره واحده او 3 بؤر حجمهم مش كبير قوي ما يزيدش عن 5 سم، وبرضه لازم نقول حاله الكبد كويسه تسمح بالتدخل، وظائف الكبد كويسه، السيوله عنده كويسه، في هذه الحاله نقدر ان احنا نحرق البؤر ديت، بندخل ابره عن طريق الجلد او بالسونار واحنا شايفين، وبنحرق البؤر دي سواء بالتردد الحراري اللي هو النظام القديم او بالحاجه الحديثه اللي هو الميكروويف، اللي هو بيتميز بان هو سريع، يعني بيديني يحرق البؤر بشكل احسن واسرع في وقت اقل من التردد الحراري القديم. طيب لو المريض عنده البؤره دي في مكان انا مش عارف اوصل لها عن طريق الجلد، زي مثلا قريبه من الرئه، زي مثلا على سطح الكبد وطالعه لبره شويه خايف تنزف، عندي حل من الحلين. يا اما بعملها والعيان نايم جراحيا، العيان بينام فتح بطنه وبدخل الابره وانا شايف برضه والسونار قدامي برضه على الكبد على طول مش عن طريق الجلد، انا بفتح بطن العيان، الجراح بيفتح لي بطن العيان وبدخل الابره وانا شايف جوه الورم عن طريق السونار وبحرق البؤره دي لو في حته انا ما اقدرش اوصل لها عن طريق الجلد. ده حل. طبعا افرض المريض رافض قصه ان هو جراحه وبتاع والقصه دي، قال لك لا انا خايف، لا انا خايف اعمل جراحه، مع ان ما بقاش بتبقى سهله جدا يعني طبعا، يعني ما بقاش فيها استئصال ولا حاجه، احنا بنخش وبنحرق على طول، لكن المريض رفض لاي سبب من الاسباب. في هذه الحاله بنعمل الايه؟ القسطره، الحقن الكيماوي عن طريق القسطره. القسطره دي بتخش زي قسطره القلب بالظبط، بتخش من الايه؟ من الشريان بتاع الفخذ لغايه ما يوصل لغايه الشريان بتاع الكبد، ممكن يكمل كمان لغايه ما يوصل للشرايين المغذيه للاورام دي، ويحقن كيماوي وهو خارج بيقفل الشريان المغذي للورم ده، فيبقى موت الورم بطريقتين، الكيماوي دي حاجه اللي حقنه، تاني حاجه ان هو منع عنه الغذاء عن طريق ان هو قفل الدم اللي رايح للايه؟ للورم ده. طيب لو المريض ده عنده اورام اكتر من 3 عددهم كبير ولسه برضه حاله الكبد كويسه، بنقدر نعمل له اللي هو الحقن القسطره، الحقن الكيماوي عن طريق القسطره اللي احنا لسه متكلمين عليه، ده الحاجه الوحيده ساعتها اللي تنفع له. طيب نفرض بقى ان المريض ده ابتدى الورم بقى يبتدي ينتشر ويخرج لوريد الباب الكبدي. في هذه الحاله في حاجه حديثه جدا بس عيبها طبعا انها مكلفه وغاليه، حاجه اسمها حقن النظائر المشعه. ايه حقن النظائر المشعه دي؟ دي كرات صغيره جدا يعني بالمايكرون اللي اصغر من مليمتر، بيبقى محطوط عليها ماده مشعه وبيتحقن بنفس الطريقه اللي بيتحقن بيها الكيماوي بالقسطره. القسطره برضو بتخش لغايه الشريان بتاع المغذي للورم ويحقن الماده المشعه دي بمزيه انها بتخش على الورم تخلص عليه وتعدي كمان على الجلطه اللي هي وصلت للوريد الباب الكبدي اللي هي بيسموها جلطه سرطانيه، وصلت لوريد الباب الكبدي وتقضي على الجلطه السرطانيه دي وتدوبها. وعيب الموضوع ده ان هو غالي، يمكن بيوصل تقريبا 200,000 جنيه، تكلفته عاليه جدا. طيب لو المريض بقى مثلا ابتدت الاورام دي تخرج بقى، وصلت للرئه، وصلت لعظم، وصلت لحاجه، في هذه الحاله ما بقاش، وحاله الكبد برده كويسه، في هذه الحاله ما بقاش قدامنا الا بعض الادويه زي عقار اللي هو السورافينيب او النوكسافار. ده بيستخدم عشان بس ان احنا نعطل الورم شويه ونحاول ان احنا العيان ده، يعني مش عايز اقول نطول عمره، مفيش حد بيطول عمر حد، لكن احنا نعطل الورم ده شويه فما بقاش عنيف قوي بالمنظر ده. دي بالنسبه للحاجات اللي احنا بنستعملها في علاج اورام الكبد. وساعات بقى ممكن نعمل كومباينيشنز، يعني يعني حاجتين مع بعض. يعني افرض مثلا عيان مثلا عنده ورم في الفص الشمال وكذا ورم تانيين، 3 اورام ولا حاجه في الفص اليمين،
هل انا ممكن اعمل له حاجه مبتكره؟ ممكن تعمل حاجه مبتكره، ودي عملناها كذا مره في القصر العيني وبره القصر العيني. ان احنا بنخش الجراح يخش يشيل الورم اللي موجود في الفص الشمال ده، وانا اخش بابره التردد الحراري او الميكروويف وهو فاتح بطنه واحرق الاورام اللي موجوده في الفص اليمين. طب لو الاورام دي يا جماعه موجوده بس حاله الكبد سيئه، في هذه الحاله ما اقدرش اتدخل باي وسيله من الوسائل اللي انا اتكلمت عليها، لا جراحه، لا حقن شرياني، لا بتاع دوت مايكروويف ولا تردد حراري ولا الكلام ده خالص. في هذه الحاله يبقى حاجه من الاثنين، لو الراجل ده حاله الكبد بتاعته مش كويسه لكن عنده ورم واحد او لغايه 3 اورام حجمهم ما يزيدش عن 5 سم، في هذه الحاله نقدر نعمل زراعه الكبد، ان احنا بنشيل الكبد ده كله الاورام اللي فيه ونحط كبد جديد سليم. يعني في هذه الحاله انا حليت المشكله، خلصت من التليف بالاورام اللي عليه وحطيت كبد جديد. اما لو الاورام دي منتشره واخده معظم الكبد او طالعه بره الكبد، في هذه الحاله طبعا ما اقدرش اعمل حاجه للاورام دي. في هذه الحاله العلاج كله بيبقى علاج مضاعفات تليف الكبد زي الاستسقاء الصفراء، الغيبوبه المتكرره، دي الحاجات اللي نقدر نعالجها. لكن طبعا كده الورم بيبقى خرج من ايدينا بالنسبه للعلاج بتاعه. اتمنى يا جماعه تكونوا استفدتم بالحلقه دي، واتمنى من كل واحد يخش على قناه اليوتيوب انا مسميها الكنز لان هي فيها فيديوهات جميله جدا تدي ثقافه طبيه جميله جدا. خش على قناه اليوتيوب واعمل سبسكرايب فيها، اشتراك مجاني، واعمل لايك للفيديوهات، واهم من كل ده انك انت تشاهد كل الفيديوهات اللي موجوده فيها عشان تستفيد وتاخد ثقافه طبيه ممتازه، وربنا ان شاء الله يجعلها في ميزان حسنات ان شاء الله وتستفيدوا منها. والى اللقاء في الفيديوهات القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.